حاليا منتظرين الاهل على مود ان شاء الله يوم نروح للنجف. ان شاء الله ما راح ننساكم بالدعاء. حاليا الساعة 5:30 تقريبا. منتظرين شتلوني شتل، بس قعدونا من النوم بال5 وراح نجيكم وراح نجيكم، وبعد لحد الان منتظرهم. كل بيتهم فلسطين، مو وراي ب10 دقائق. الشارع فارغ، منتظرهم يجوني شوكت ما ادري بعد. ان شاء الله كل حوائجكم راح مقضية بحق امير المؤمنين هسه رايح له. حياتي لكم شباب. بابا.